جماعه مجلس اداره الزمالك بالاجماع مش عايزين شيكابالا، ومع ذلك شيكابالا مفيش احساس، بيقول لهم برضه انا قاعد. طب يا جماعه ما تمشوه، قال لك اصل العقد مكتوب فيه ان السنه الثانيه لو اللاعب عايز يمشي او مش عايز يكمل لازم يكون هو اللي موافق، ما ينفعش احنا نمشيه. بس احنا شايفين ان شيكابالا ما بيضيفش حاجه للفرقه، ومش عايزين يعني مش هينفع ندفع له الفلوس اللي مكتوبه في العقد عشان خاطر الازمه الماليه اللي بيمر بيها نادي الزمالك. ومع ذلك شيكابالا مفيش احساس، مع ذلك شيكابالا بيقول لهم انا مش همشي، انا قاعد. طب ليه يا شيكابالا؟ يقول لك لا انا بحب نادي الزمالك فقاعد. قاعد ايه يا عم؟ انت كبرت يا عم، انت كبرت وما بتلعبش، ما بتشاركش في المباريات ولا في المطوشه، قاعد بتعمل ايه؟ انت يا شيكابالا هات لي كده يعني ايه كم مباراه شاركت فيها؟ مفيش. يعني لو جينا عديناهم هتلاقيهم واحده او اتنين او تلاته كبيرك قوي في موسم كامل. حرام نديك فلوس على اساس ايه؟ مجلس اداره الزمالك امبارح بالاجماع اجمعوا بيقول لك مش عايزين شيكابالا، ومع ذلك تحس ان شيكابالا قاعد برضه. ده الفرق بين لعيبه الاهلي، تحس لعيبه الاهلي في احساس، اما يكون في لعيب ما بيلعبش وكده يقول لهم لا يا جماعه انا قاعد على الدكه ما بلعبش، خلاص انا همشي، شوفوا لي مثلا عقد اعاره، لا انا خلاص هبطل. يا جدع ده مجلس اداره الزمالك عرض على شيكابالا، قالوا له يا شيكابالا نعمل لك ماتش تكريم ونكرمك وماتش اعتزال، بس اقعد بقى كفايه يا عم المنصب، يعني عشان لو على الفلوس نديك مثلا منصب اداري في النادي، او نخليك مثلا في الجهاز مع المدرب اللي هيجي كده. يا شيكابالا انا عارفين انت بتحب الفلوس، هنعمل لك مثلا اي مصدر دخل ما تقلقش، بس مكانك دوت هنجيب حد مكانك والفلوس انت بتاخدها تقل شويه. يا شيكابالا انت ما بتلعبش يا جدع، ده انت الجنيه لو بتاخده ومش تعبان فيه يقول لك ايه؟ حلل الجنيه اللي انت بتاخده، عشان حلال اعرق بيه. ومع ذلك يقول لك انا قاعد بتعمل ايه يا شيكابالا؟ قاعد بتعمل ايه؟ ده مجلس اداره الزمالك امبارح كلهم بالاجماع قال لك مش عايزينه. قال لك ممدوح عباس كان بيدفع الفلوس، دلوقتي ممدوح عباس شال ايده، هنديك منين يا شيكابالا؟ كفايه اقعد. ومع ذلك بيقول لك انا مستمر. قاعد مستمر بتعمل ايه؟ بيقولوا لك احنا مش عايزينك، يا شيكابالا تقول انا قاعد بتعمل ايه؟ يعني اللي عنده دم احسن من اللي عنده عزبه يا راجل، ده الاحساس نعمه. بيقولوا لك مش عايزينك ومع ذلك تقول لهم انا قاعد عشان خاطر العقد مكتوب فيه ان السنه الثانيه اللي هي الموسم الجديد اللي هيهل علينا ما ينفعش اللي هو يمشي الا بموافقه اللاعب. يا عم ده اللي عنده دم احسن من اللي عنده عزبه.